صلت إليك بطولات وأمجاد. يا غزة العز هل للنصر ميعاد؟ يا غزة الفجر كم ألقاه منبلجا على جفونك يروينا ونزداد. وجهت وجهي صوب الغار أقطفه من وجنتيك لتزهو فيه أعياد. يا قبلة الصامد الصنديد إن لنا في طهر أرضك أحفاد وأجداد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم جمهورنا الكريم في التظاهرة الشعرية الكبرى من القدس وإليها، والتي تقيمها الجمعية الدولية للشعراء العرب وفاء لغزة وكل من يكافحون في سبيل الحرية. إن الوقوف على أبواب غزة في عز المواجع ميثاق الأجلاء. إن الوقوف على أبواب غزة في عز المواجع ميثاق الأجلاء. أجل توزع من أبدانها شرفاً وليس ترضى انحناء لابن لخناء. جذع الكرامة هذه الأرض منبته، فكيف تقبل هوناً يا أعزائي؟ تخفي حجارة داري عنفوان أبي، تخفي حجارة داري عنفوان أبي، أنين أمي وظلاً ما لخنسائي. يا ربة الماء، يا ربة الماء، ما للنار من صفة هنا سوى أن عيد النصر للماء. نار الشياطين، نار الشياطين مهما سعرت فدمي أعلى وغضبة قلبي صوت إمضائي. يا آل غزة، يا آل غزة، أنتم في الوجود سماوات، يا آل غزة أنتم في الوجود سماوات، شهقنا صعودا فوق أشلائي. يا صفوة الله، يا حراس معبده، يا قبلة النور، يا مهوى الأخلاء، ظل العصية لا تعطي الدنية بي همومك الحمر. أجداد لأبنائي توارثتها قلوب لم تخنك على مر السنين ولم تبخل بإعطائي. جل المصيبة أهل يرقبون دمي، جل المصيبة أهل يشربون دمي ويرقبون على الشاشات أنبائي. جل المصيبة أهل يشربون دمي ويرقبون على الشاشات أنبائي. الكبرياء ردائي، قالت امرأة هنا جحيم اللظى، ويل لأعداء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا جزيلا للأخوة في الجمعية الدولية، وأنقل لهم تحيات وتبريكات الاتحاد العام للكتاب العرب في تركيا في جميع فروعه وفي الوطن العربي، ودعمه ومساندته إن شاء الله للجميع. سلاماً أيها الوطن، سلاماً أيها الوطن المباح، سلاماً كلما طلع الصباح، وأذن مسجد وهفت قلوب وردد سامع وعلى الفلاح، ونور طالع وسرى نسيم ولوح راحل وشأ الرواح، وصفق طائر وصفت سماء وغرد بلبل وسما جناح، ورن مشاعر وشذا عبير وعب متيم وشذا المراح، وعطر فجرنا غيم بليل منث، والربا سحر وراح. سلاما حين تحضن سابحات سماك، وحين تنشقك السناح، وحين ينير أو يغفو قمير وتغزل عشقها الغيد الملاح، فتشدو فيها كمرددات يزين جيدها العلم الوشاح،
سلاما حين تذبحني وتقسو علي، وحين يغلبني السماح لأرضك، حين يغزوها يباب وتصفر في صحاريها الرياح لأرضك، حين يغزوها يباب وتصفر في صحاريها الرياح لفلاح بمحراث قديم تجذر صارخا لا تستباح لنجمك بازغات آفلات تهدهدها المفاوز والبطاح لأقلام إذا خطت فناي أو امتشقت فنار أو رماح لناي إن تهادى في رباها وناجته الصبا هبوا وصاحوا لزيتون الحقول وبرتقال تضوع منهما هذا الفواح لليمون تسربله دمانا وتعصره سحابات الطفاح لأطفال حجارتهم سهام تصوب والمدى شد شد وساح لثكلى زغردت لما تنادوا سلاما أيها الموت المتاح لأهلي لفهم في الليل درب تغيبهم سرابات فساح وتشربهم مدائن كاس مر وتجرعهم مدارات فساح لعين تاهت الأحلام فيها وصوح جفنها الماء القراح سلاما حين تذبح محصنات وتعلن عهرها دين دينا سجاح لوجهك سلاما حين تذبح محصنات وتعلن عهرها دينا سجاح لوجهك ذابلات الورد خجلا يساقيها العساكر والقداح فتجثو عند عزمك حافيات جنود القمع ينجبها السفاح ونخبك من دمي معصور قهر يقهقهه المصفد والنواح سلاما حين يعصرنا أنين وضجت تدفع الألم الجراح وماجت طافحات من أسانا وشد حزامه الجسد السلاح لطفل عقدة الحكام منه ويفضح ما يضم وما يباح لقبلتك التي أدمت قلوبا عقدنا العزم أن يحيا الكفاح. من أين أبدأ؟ لست أحصيها المحن، كل الذي حولي يبشر بالوهن. عقر الزمان زماننا إلا عن الخيبات والنكبات والأزمات مهلا يا زمن، لا تقنعوني بالجيوش وبالملايين الغضاب وبالمراسم والمعالي، كلها عندي دخن. أنا أمة لم يبق من تاريخها إلا الكفن، لا تشغلوا بي بالكم، سأموت في صمت لأجل عروشكم. عيشوا، لكم أعلامكم ولي الوطن. السلام على أبناء غزة المرابطين هناك، السلام على أبنائها الصابرين هنا،
السلام على قلب أم مطمئن بالإيمان، والسلام على دمعة أب تختبئ خلف تجلده وتصبره، السلام على جرحي السوري الممتد من هناك إلى أن تبلغ الرايات مكانها الحقيقي الصحيح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولأجل حرائرنا التي تموت يوميا على الطرقات هناك، وكأنها نخوتنا التي تموت، أقول نخوة على قارعة الطريق. موتي فقد ماتت ضمائر إخوتك، ما أثرت فيهم فظاعة صورتك. موتي فقد ماتت ضمائر إخوتك، ما أثرت فيهم فظاعة صورتك. قد كنت أرتقب المروءة، قلت في نفسي تحركها طريقة ميتتك. أخطأت في ظني، فما من نخوة حتى وإن قتل النبي برفقتك. موتي وضم الأرض، إن ترابها لأجل ممن يكذبون بنصرتك. والصعدي روحا إلى فردوسها، فلقد ربحت أخيتي في بيعتك. وإذا الملائك قابلتك بفادخلوها خالدين على مشارف جنتك. لا تشتكي لله ذل نفوسنا، لسنا كراما لا نليق بشكوتك. سترين عند الحوض أحمد باسما، لا تخبريه بنا بنكهة خيبتك. وإذا يسائل كيف أضحت أمتي، قولي رجال واغرقي في دمعتك. هي كذبة أدري، ولكننا عراة فلتغطينا هناك بكذبتك. هي كذبة أدري، ولكننا عراة فلتغطينا هناك بكذبتك. إن يسأل الصديق عن حكامنا، قولي أبات يحكمون بشرعتك. لا تخبر الفاروق عند لقائه أن أضعنا القدس عرضا قد هتك. لا تخبر الفاروق عند لقائه أن أضعنا القدس عرضا قد هتك. وإذا تساءل عن عدالتنا فلا تتلعثمي، قولي غفت في جبتك الذئب تأمنه الخراف. ولم يعد فينا الفقير ولم نحد عن سنتك. وإذا رآك علي قولي إننا لم نختلف من بعده، لم نفتتك. وإذا مررت بخالد قولي له جيش العروبة درعه من سمعتك. وإذا مررت بخالد قولي له جيش العروبة درعه من سمعتك. ولجعفر الطيار إن أبصرته أومي له، قولي الشموخ برايتك. ما زال واسم الرمح في أرض الوغى، فيه الإباء وفيه خيط عباءتك. فيه دماء روت الأرض التي ابيضت كشيب طاهر في لحيتك. ولجعفر الطيار إن أبصرته أومي له، قولي الشموخ برايتك. ما زال واسم الرمح في أرض الوغى، فيه الإباء وفيه خيط عباءتك. فيه دماء روت الأرض التي ابيضت كشيب طاهر في لحيتك. مري هناك بأهل بدر واسكبي عطرا، وخصينا بعطر تحيتك. قولي لهم أنا بمثل صمودهم، وبأننا صنا دماء عروبتك. وإذا تساءل جمعهم عن كيف جئت وكيف كان الأمر وقت مليتك، بالله يا أختاه لا تتكلمي وتهربي من ذا السؤال ببسمتك. قولي لهم ذنب الرصاصات التي طاشت، وذنب آخر في عزتك. لا تقحمينا، أنت من لم يحتمل طعم المذلة، ما لنا ولرفعتك.
هل كنت تعتقدين أن جموعنا ستهب معتصماً يثور لصرختك؟ أو كنت تعتقدين أن سلامنا معهم يزول فقط لأجل قضيتك؟ أخطأت مثلي حين رمت قيامة روح القيامة لم تعد في أمتك. وأختم بحبيبتي سوريا فأقول: في سوريا لبس الردى استعجالا والساقط الموت الزؤام وبالا، في سوريا لبس الردى استعجالا والساقط الموت الزؤام وبالا، السلم غادرها ليبقى سالما والأمن جافاها وعز نوالا، كالخود تمشي والحياء رداؤها وحماتها يتخاطفون الشالا. سوريتي تعبت، سوريتي تعبت ووزع ثوبها بين الذئاب وملت الأهوال، وكأنها الحسناء عادت مرة أخرى ولم تر في الجموع رجالا. مساء الخير يا غزة، مساء النصر والعزة، وألف تحية حرة من الخابور والمزة، ومن شهدائنا الأبرار من زيد ومن حمزة، فداؤك نخبة الأطفال إما بادرت حزة. في حضرة تراب غزة ماتت فلا تنعى الضمائر، والكون صار بلا مشاعر، والعالم المجنون يرقص فوق أشلاء الحرائر. يغضي لما اجترم اليهود كأنما كفت بصائر، حكموا على المجني عليه وظاهروا الجاني المكابر. في عرفهم أضحت سدوم مدينة الأبطال يا زمن المناكر. ابن غزة يا ابن العقائل من كنانة، يا ابن العقائل من كنانة والقساورة الكواسر، أنت الحقيق بأن تكرم والجدير بأن تفاخر. سطر دروسا في الرجولة للأوائل والأواخر، الحظ تصنعه يداك وما استطعت وعون قادر. الطفل ينبت من ركام بيوتنا كالليث زائر، ورث الشجاعة والحمية كابرا من بعد كابر. يا صاح هذه أرضنا وهي المساكن والمقابر. سد المداخل والثأى واهجم، فديتك غير صاغر، واسرق كرى المحتل من قلب المحاجر بالحناجر. تركوك وحدك لا تلن، فاصبر وصابر، لا تأس أن خذلوك، لا تحزن وأن الحظ عاثر. سر في سبيل الله فالنصر المبين إليك سائر، واضرب. سر في سبيل الله فالنصر المبين إليك سائر، واضرب، فسيف الحق في يدنا وسيف الحق باتر. الحق نبراس يضيء ويزدري داج الدياجر، لا ترج ممن حاز أوسمة العمالة من مؤازر. قدواتنا شهداؤنا كالأنجم الغر الزواهر، هي جولة للمعتدين، وفي الختام الحق ظاهر. لا بد أن يأتي غد وتدور بالباغ الدوائر.
لسماء غزة هاشم نرنو، لسماء غزة هاشم نرنو، إذ التنور فائر عاث الغزاة يهدمون ويحرقون ولا شفيق ولا مناصر. أنا نظرت ذهلت أو لجننت من هول المناظر. أبناء غزة علمونا كيف تجترح المآثر. طفل يواجه بدفعا ويكر مثل الليث زائر، عين تناضل مخرزا، عين تناضل مخرزا وترده خذلانا خاسر. هذا هو الطوفان، هذا هو الطوفان، بحر هائل بالموج زاخر. يا غزة التاريخ، يا غزة التاريخ والآتي، سلام من مهاجر رجل تنوخي تعاوره الفيافي والمنافي والسوافي والكواسر والعساكر والمخاطر والمواطر والمخافر والهواجر والمهاجر والبواخر. هربا هربا مضى عبر المهالك عائذا من جور جائر، يشكو أساه ويستحي لشعوره بالعجز شاعر. ما في يديه سوى دعاء الصادقين، فرب عاذر. يا قاتلي الأطفال لا تستبشروا، فالصبح سافر. هل يرتضي الإنصاف أو هل يرعوي للحق فاجر؟ ما فت في أعضادنا، ما فت في أعضادنا، ماذا اقترفتم من مجازر؟ سيجيء يوم ترحلون كما أتيتم بالبواخر. دول هي الأيام، دول هي الأيام والآتي مليء بالبشائر. يا قدس يا مسر النبي، لا عاش من قطع الأواصر. يا قدس يا جرحا تعتق في شغاف القلب غائر، هذا التراب رفات من كسروا القياصر والأكاسر، هذا التراب رفات من كسروا القياصر والأكاسر. جاء الفرنج وغادروا وسواهم أيضا مغادر، باقون والمسرى وأقصانا وأشتات العباهر. الزنبق القدسي لا يقلى الجذور، الزنبق القدسي لا يقلى الجذور ولا يهاجر. ثبت الجنان هو الجدير ويجتني الأثمار صابر. أسفاً أسفاً تولى أمرنا، أسفاً تولى أمرنا، أسفاً تولى أمرنا ابن العلقمي، أسفاً تولى أمرنا ابن العلقمي من بعد شاور. يتفرج القاضي إذا تيمور يغتصب الحرائر. ملك السماء، ملك السماء، ملوكنا وضعوا الخناجر في الحناجر، ويد العتل تسوقنا شطر السجون أو المقابر. حكامنا عادون، قدوتهم أبو جهل ومادر. طبعا مادر هو شخص يمدر الينابيع لكي لا يشرب منها الناس، وهؤلاء هم حكامنا للأسف. حكامنا عادون، قدوتهم أبو جهل ومادر، ويقاومون على المنابر، خاب فرسان المنابر. يا مدعي النسب الشريف وفي خيانته يجاهر،
نال الإمارة بالعمالة والخيانة والكبائر. أإلهنا رحماك مما قد ألم وما نحاذر، السيل قد بلغ الزبا فاجعل لما نشكوه آخر. قد ألها الحكام أنفسهم ويا ويلا لكافر، ألطف بنا يا رب ليس لكسرنا إلا كجابر. يا رب يا رب نشكو ضعفنا وهواننا ولأنت قادر، يا رب إن كان ذنوبا نستميح وأنت غافر، أنت العفو عن الخطايا والمقيل لكل عاثر. فارحم ضنا الأطفال فالأطفال ليس لهم جرائر، لا حول إلا بالذي بيديه تقدير المقادر. شكرا لكم. عادوا إلى الأقصى أبابيلا، وصفا يفوق الوصف والقيلة، تنصب من كبد السماء رجومهم شهبا موجهة وسجيلا. رصدت شياطينا بأولى القبلتين تحيدها سمتا وتحويلا. علموا سليمان النبي إذا التوى لكنهم لم يعلموا الجيلة، وسلاح داود الذي في أهل غزة لم يزل عزا وتأصيلا. أزكته بسم الله فانهارت صياصيهم وما زعموا أباطيلا. وتبدد الوهم الذي جسموا به في روعنا حفرا وتنزيلا. سبعون في قعر الجحيم يسوسنا هبل هوى من ضلع قابيلا. تتلمس الأيدي الرقاب كأنها محكومة بالموت تأجيلا. يا أهل غزة يا بقية مائنا، أجزيتم عن نيلنا نيلا. مذ كلت الهامات عن طلب العلا، كنتم لنا هاما وإكليلا. يا سيفنا المسلول من غمض الحصار على قرار ميت غيلة، حاكته من خلف الحدود عواصم جرت على العرب الأحابيلا. فلت سيوف البائسين وسيفكم ما فل من بأس ولا عيلة. يا رمية من شعب عامر صوبت كي تملأ الدنيا تراتيلا، كي تدخلوا من بابه العمري مثل صلاحنا أسد الرآبيلا. وليعلم التاريخ أن أمة ماضون قرآنا وإنجيلا. ينصب في الحرف مثل شواظكم لم أستطع عن حرفه ميلا. لو لم يكن حنقي بهذا القدر ما أعرف الورى حقا ولا نيلا. نذهب إلى الجرح الذي يمتد من الخليج إلى المحيط بعنوان سلاما يا أراكو. شامة أنت والقصيد شآمي، أي عشق تزفه أقلامي. ومدادي بين الحروف شتات شتت المعنى والخيال خصامي. ألف آه بصدرها تتلوى وشهيد وصرخة من همامي. عائد من خلف الغياب فعودي، وارتمي بين ساعدي ونامي. كفكفي الدمعة أتعبتني دموعي، أنا أن تروى دمعتي من حسامي. أخبري عني عن مجيء العوادي، لا مقاما كوقفتي ومقامي. لمليميني من الركام ومن برد حدود مكتظة بعظامي. لمليميني من الركام
ومن برد حدود مكتظة بعظامي، من لقاءات لا تريد لقاء، من كؤوس مصفوفة ولئامي، من زعامات أغرقتها العطايا وعطاءات همها إرغامي، من وساطات قوضت كل نصر ووصايات أمسكت بزمامي. علميني كيف الوقوف كطفل بعد شيب وهلوسات فصامي، وأعيدي كل التفاصيل بشكلي وصميمي من نشأتي لقيامي. كم رحيل بعد الرحيل رحلنا، كم رحيل بعد الرحيل رحلنا، ونزيف تقتاته أوهامي. كل يوم أموت دون موات، ومن الموت أستمد كلامي. لفظتنا عواصف العرب جهرا رغم طهري، والياسمين خيامي. كلما آنس اليمام لأيك طوق الأيك حبلة الإعدام. أسفي ما أسفت يوما لأيك مذ أضاع القدس الشريفة هامي. يا أهيل الأراك كيف أراكم واحترام اليهود فوق احترامي. أنسيتم حج الوداع لداع لم يزل رجعه ببيت الحرام بعد ذاك الحرام؟ أي حرام؟ كيف يا صفوة الأنام تنامي؟ كيف يا صفوة الأنام تنامي؟ واعتذار عن الرسول يؤدى بدماء ودية وسلام. ليس عارا بعد المسافة مني، إنما العار أن تفر أمامي. ليس عارا بعد المسافة مني، إنما العار أن تفر أمامي. أي شرع دون الشروع أقمتم؟ وشروع الخلاص خير إمامي. خلف سحر الشروق، خلف سحر الشروق يجري حراك، دونه الموت في عباب الظلام. زملوا غصن الياسمين فبعدي لن يرى في الأراك طير يمامي. سوف يبقى الهلال دون هلالا بكلينا يتم بذر التمام. مهبط الوحي جذوة من ضياء في سليل الصحابة الأعلام. آن للحسن أن أراه جليا، كل حسن يغيب دون قوامي. آن للحسن أن أراه جليا، كل حسن يغيب دون قوامي. رنحت رأس المستبد حروفي وعروضي كنانتي وسهامي. فلئن حتم القصيد مماتي فخذوا عني عترتي وختامي، وانشروا كل ما أقول لكي لا تشتكيني من الرفاة عظامي. لكي لا تشتكيني من الرفاة عظامي. يلملم القمح من أفواه غاصبه، وينضج الخبز في نيران أنفاسي، ويطعم الطفل أقدارا مشرفة من الشهادة دون الأرض والناس. نتابع فعاليتنا ومع فعالية ثقافية، والأستاذ الدكتور محمد صبحي مغربي رئيس قسم اللغة العربية في جامعة لاهاي التطبيقية، وندوة ثقافية بعنوان شباب فلسطين أمل الأمة الواعد. بهذا الكلام المؤثر ونحن نقف صغارا أمام هؤلاء الصغار الكبار، لا ندري ماذا نفعل، وما لدينا إلا الدعاء، ولو كنا نستطيع نعمل شيئا لفعلنا، ولكن نبقى هنا والكلمة لها أثر. الكلمة سهم،
وقد شنف هؤلاء الشعراء أسماعنا وجزاهم الله خيرا. فالكلمة هي السهم الذي يطلق على الأعداء، ولها ما للرصاصة وللسيف من فعل. والنبي صلى الله عليه وسلم يعني قد عرف هذا السلاح، وقد بين صلى الله عليه وسلم ذلك عندما قال لحسان: أهجهم وروح القدس معك. فالكلمة لها أثر، وكانت كلمات حسان رضي الله تعالى عنه على المشركين كوقع السهام كما قال أبو سفيان، ولكنه كان صلى الله عليه وسلم يريد للأمة الخير، ويريد للأمة العزة والمنعة والرفعة. وكان هؤلاء الشعراء الذين جاءوا ككعب وابن رواحة يعيرون الناس بالكفر، وكانت هذه بالنسبة للمشركين أمرا سهلا، كانت هذه أمرا سهلا، لأنهم كانوا لا يعبؤون بالكفر ويخافون من شعر حسان، لأنه كان يذكر مثالبهم ويعرف كيف يأتي عليهم. ولكنهم عندما أسلموا عرفوا أن شعر كعب وشعر ابن رواحة هو أشد عليهم. لماذا؟ لأنها بضدها تتميز الأشياء. عرفوا معنى الإيمان فعرفوا معنى الكفر الذي كانوا فيه. ولذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يعطي للكلمة حقها، رب كلمة تثير حربة، ورب كلمة تنزل بصاحبها إلى قعر جهنم، ورب كلمة ترفع صاحبها قدراً ورفعة ومكانة. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال لكعب بن مالك عندما مر على المشركين وكانوا يتكلمون عن انتصاراتهم في أحد، فقال أبياتاً ثم أردفها بأخرى، فقال لهم بيتاً من الشعر، وكانوا يتلاسلون بأنهم قد وقالوا إنا سنغلب محمداً وسنغلب رب محمد صلى الله عليه وسلم، ولكنهم خسئوا. فأجابهم كعب بن مالك: زعمت سخينة، وسخينة هو كلمة تقال لقريش لأنها كانت تأكل الطعام الساخن، قال: زعمت سخينة أن ستغلب ربها وليغلبن مغالب الغلاب. فلما جاء كعب ورآه النبي صلى الله عليه وسلم قال: ماذا قلت يا كعب؟ وكان قد نزل رسول السماء جبريل يقول له إن كعبا قد قال كلمة لم ينسها له ربه. وهؤلاء الشعراء الذين يسطرون هذه الأمجاد التي يسطرها هؤلاء الأبطال، هؤلاء الشباب، نعم الشباب مبتهلين، عمية عن الشر أعينهم، بطيئة عن الباطل أرجلهم، قد وصلوا كلال ليلهم بكلال نهارهم أنضاء عبادة، قد قاموا ليلهم ونهارهم يحفظون كتاب الله ويتدارسونه بينهم. هؤلاء هم الرجال الذين أصبحوا الآن أمل الأمة الواعد في المستقبل والنصر. لذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم قال له: لا يا كعب، إن الله لم ينس لك هذه الكلمة، وليغلبن مغالب الغلاب. أنتم أمل الأمة الواعد، وهؤلاء الشعراء الذين نطقوا بألسنة هؤلاء الشباب الذين يحاربون عن شرف الأمة وعن أمل الأمة وعن كل الأمة، هؤلاء هم يقولون الكلمة وترفع بهذه الكلمة أقوام. أنتم الآن لسان الأمة الناطق. بارك الله فيكم، حناجركم هذه لن تضيع سدى. وقد تعلمنا من أساتذتنا وشيوخنا أن اليأس لا يوجد في ديننا، فاليأس في دين الله كفر. فالحمد لله الذي شج وفج رأس اليأس بفأس قوله تعالى: إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. السلام عليكم ورحمة الله.
أفتتح ببيتين لشاعر أحبه وتحبونه جميعا. مسافر لست أدري أين أتجه، من غيبتي لحضوري كيف أنتبه؟ أبغي زيارة حب مذ ولعت به، قسمت قلبي إلى نصفين لي وله. رحمة الله عليه. هذه الأبيات للشاعر الحبيب الصديق والأخ كمال فريح. أبتدئ بجرحنا النازف منذ عقد وأكثر. إي يا ابن أدلب، إي يا ابن أدلب، علم الأوغادا كيف الصمود سيغلب الأعداد، كيف السيوف تمزق الأكباد، فاقت بكفك عدة وعتادا، لا تخش طائرة ولا دبابة، اقصف عدوك واكسر الأصفاد. ناداكم الرحمن واشتاقت لكم حور الجنان، فكبروا من نادى، لا تيأسوا إن مات بعض بنيكم، الموت عذب إن يك استشهادا. فالله قد وعد الشهيد بجنة وأعدها للمتقي إعدادا، وأعد للطاغوت نار جهنم سوداء كانت للطغى معادا. يا إدلب الخضراء، يا إدلب الخضراء، جئتك متعبا حزني عليك يفتت الأكباد. لم تبق عند العرب أية ذمة، تركوك والنذل الخسيس تمادى، تركوك تحت القصف عقدا كاملا وبكل قبح عوموا الجلادا. وقفوا على صف الحياد بصمتهم، فقط المنافق من يريد حيادا، هم ينظرون إليه كيف جنوده قتلوا الجميع وشوهوا الأجساد. قد صفقوا للنذب حين كلابه اغتصبوا النساء ويتموا الأولاد. قصف المساجد والمشافي، ما رعى حق الجريح بأن ينال طمادا، وبحجة الإرهاب أحرق شعبه، حرم الشيوخ بأن ترى الأحفاد. فمتى يعود، فمتى يعود من الصحابة قائد حتى ينادي في الجموع جهادا؟ مهما تعذبنا وطال نضالنا، سيطل يوم يحمل الأعياد. فالله حق سوف ينصر دينه وجنوده، لن ينصر الإلحاد. يا بائع الجولان لست مقاوما، أتظن أنك تصنع الأمجاد؟ يا طفل إسرائيل لست سوافة، حرق الشآم ليرضي الموساد، حرق الشآم ليرضي الموساد. جنود القدس، قيد عدوك واطرحه على الحطب، قيد عدوك واطرحه على الحطب، واضرم به النار إعصارا من اللهب. يا أيها البطل المغوار، يا جبلا تثبت الأرض لو أسرعت كالسحب، وادعس على الشر لا تتركه مرتفعا، وامزج دماءك بالليمون والترب، اغضب اقصف، فإن لنا يوما سندركه، لا يرهب الأرض إلا فورة الغضب. واصل كفاحك، واصل كفاحك، إن القدس ناطرة، وبالحجارة وبالبنادق وبالمدافع وبالصواريخ فلتكتبه في الكتب. حيوا فلسطين والأقصى وأهلهما، خط الدفاع عن الإسلام والعربي، فأهل غزة لن تفنى عزيمتهم، انظر لعزتهم كالصقر عن كثبي. ففي فلسطين ما زالت طبائعهم، طبائع الأسد لم تعتد على الهرب، قد جهزوا نفسهم للموت وانطلقوا، وبايعوا الله مجانا بلا ذهب كي يحفظوا المسجد الأقصى. لقد وقفوا بوجه كل حقير حاقد كلبي، 90,000 90,000 يقيمون الصلاة به،
ويرتقون على الأعداء كالشهب ويسمعون جميع الأرض صوتهم. الله أكبر، الله أكبر فوق الشعر والخطب. منازل أهلي بالغمام معلقة، تسافر في البلوى إلى كل منطقة. مشرعة الأبواب للحزن لم تزل، وفي موسم الأفراح دوما مغلقة. تنام على الشباك آثار قبلة وبعض مكاتيب وأشباه زنبقة، فتصحو على الذكرى سنابل قمحنا وليمونة في الحر والقر مورقة، وزيتونة في بالها جدها الذي حنى ظهره بذر العهود الموثقة، يفتش عمرا كاملا عن صنوبر وسرو فتي شيب القهر مفرقة، ليسأل عن أسماء أبنائه إذا تدلت وجوه البعض من حبل مشنقة. فما أنطق السرو انصياع لسانه، ولكن خشوع الدمع في العين أنطق. أعيش بذاك الحي في قلب ديمة، وروحي بخيطان الحنين مشرنقة، فأطفئ بالنيران بركان غربتي وأرمي على المشتاق ماء لأحرقه. فلا منطق في الجو يقتاد فكرتي، وليست قوانين الحقيقة مطلقة. لي الأفق قفطان وللبدر طرحة، ولي بسمة مهما رقعت ممزقة. تسير بنات العم لا شيء همها سوى أن تكون الدور كالشمس مشرقة، وأن تتربى في مخادعها دما بفعل الخيال الغض تبقى محلقة. هناك نغذي كل أحلامنا معا، ولكن دروب القوم جدا مفرقة. لذلك قلت اليوم في بدء رحلتي: منازل أهلي بالغمام معلقة. قالت الشاعرة الشهيدة هبة أبو ندى: في الجنة توجد غزة جديدة بلا حصار تتشكل الآن. ولذلك حين سئل أحدهم عن أهله قال: إنهم في الطريق إلى الجنة، فطريق الجنة مزدحم.